الأزرق قدام واحدة ست، هل هتقدر تتخلص منه؟ كان في واحدة ست بتعوم مع مجموعة من الدلافين في مواجهة الأمواج، وفجأة حست إن ريحة المية في المكان ده غريبة شوية، وبترفع راسها كده وبتبص بعيد شافت حوت ضخم ميت في المية والطيور بتاكل فيه. حاجة غريبة، والست دي كانت فاكرة إن مفيش حاجة في المية، وحاولت إنها تهرب بسرعة لحد ما شافت المنظر ده، لكنها ما كانتش تعرف إيه اللي منتظرها. فجأة في حيوان ضخم ظهر وخبط الست دي جامد، لكنها طلعت من نفس المكان. حاولت تمسك باللوح اللي كانت بتعوم عليه. حاجة مرعبة. يا ترى ايه هو الحيوان ده؟ الحيوان هجم على الست هجمة شرسة وعض رجليها جامد، وهي كانت بتتألم كانت بتبص على الحوت اللي ميت في المية، لأن ده المكان الوحيد اللي تقدر تروح عنده وتنقذ نفسها. وبدأت تعوم بشكل جنوني، وفي اللحظة الأخيرة قدرت توصل عند الحوت، وكانت في حالة صعبة جدا، ورجلها الشمال كانت بتنزف ومجروحة جروح خطيرة، لكنها صبرت على الألم ولفت الجرح بحتة قماش، وكانت بتموت من شدة الألم. وبسرعة شافت الأمل. كان في عربية على الشط فيها ناس، حاولت تنادي عليهم بأعلى صوتها، ولكن صوتها كان بعيد وما سمعوهاش خالص. ركبوا العربية ومشوا على طول، وحاولت تنادي تاني وفجأة الحيوان هاجمها مرة تانية ووقعها من على الحوت الميت، ونطت في المية عشان تنقذ نفسها. بس لازم تخلي بالها من الحيوان اللي بيطاردها وتستخبى ورا الحوت الميت وتحاول تنقذ نفسها. وبعد محاولات كتيرة وعوم في المية لمسافات طويلة قدرت توصل لجزيرة صغيرة، والشعاب المرجانية اللي كانت على الجزيرة جرحتها في رجليها قوي، ولكنها مفيش عندها حيلة تانية. وصلت للجزيرة واستريحت شوية على الجزيرة، ولكن المية لما كانت بتخبط في رجلها وقتها هي عرفت ان الجرح اللي في رجلها ده جرح خطير. واخدت الدبوس اللي كان في شعرها وحاولت تعمله زي الابره، وكانت بتقول لنفسها انتي اقوى، وحاولت تخيط الجرح وتلمه بالابره دي. وفي كل مره الابره بتدخل رجلها كانت بتتألم وتصرخ جامد، وفي النهايه قدرت انها تجمع كل قوتها وتلم الجرح ده وتخيطه. واخدت شويه ميه من البحر عشان تغسل بيهم الجرح، وقلعت الجاكيت بتاعها وحطته على الجرح وربطت الجرح جامد. وهي كانت نايمه شافت راجل شكله كده سكران على الشط، وشاورت له بايديها وحاولت تقول له هات التليفون بتاعي وكلم النجدة عشان ينقذوني، لكن الراجل السكران ده هيعمل زي ما هي قالت. الست دي جرحها كان خطير، وفضلت على الجزيرة منتظرة ومش قادرة تنزل المية، لانها لو سابت الجزيرة على طول القرش هيفترسها. والراجل السكران كان نايم على الشط، والست حاولت مرة تانية تنادي عليه لكنه ما ردش عليها. وهو بيفتش في شنطتها لقى المحفظة بتاعتها وسرق منها الفلوس، وحتى انه حاول يسرق اللوح بتاع العوم بتاعها. وهو بيحاول يسرقه القرش هجم عليه وقسم جسمه نصين. مش هو ده برضو جزاء الطمع بتاع الناس؟ وكان فاضل 6 ساعات على المد، والسما كانت صافية، لكنها كانت عطشانة جدا والمية اللي في جسمها بتقل قوي. وفي 2 كانوا بيعوموا وشافوها وراحوا عشان ينقذوها، لكنها نادت عليهم وقالت لهم ارجعوا بسرعة للشط، لكنهم مش سامعين صوتها والصوت مش واصل ليهم خالص. وفجأة والأخ التاني لما شاف الوضع وحاول يوصل للجزيرة اللي الست قاعدة عليها، ولما وصل عندها والست حاولت تمسك ايديه وتشده عشان تنقذه، لكن فجأة القرش أخده ونزله تحت المية، والمية تحول لونها كله للون الأحمر، وبكده يبقى القرش أكل 3 أشخاص مرة واحدة. وقتها الست حست إنه مفيش أمل، مفيش معجزات. وفجأة شافت الخوذة اللي فيها الكاميرا في المية، واخدتها وفتحت الكاميرا وسجلت كلام لأهلها قبل ما تموت، وقالت لهم ما تقلقوش أنا هقدر أعيش وهصارع من أجل البقاء. وفي الآخر بعد ما سجلت بصوتها رمت الخوذة بعيد، وبدون تردد نزلت المية تاني، وأناديل البحر كانت حواليها من كل ناحية، ودي تعتبر آخر فرصة ليها عشان تعيش. لكنها بتحاول ما تلمسش الأناديل بإيديها، وإلا هيكون في خطر على حياتها. وهي بتحاول تعدي من القنديل اللي قدامها، القنديل اللي كان وراها مسك في ايديها وجرحها في ايديها جامد، وبشرتها احمرت قوي. وفي وسط الالم ده صرخت باعلى صوت واستمرت في العوم وسط المخاطر دي. وبسرعه القرش حس ان في حركه في الميه وحاول يهجم عليها، لكنه ما عرفش من الاناديل اللي كانت حواليها، وقدرت تستغل الوقت وتعوم لغايه فوق، والقرش وراها على طول. وكل ما يهجم الست تنزل في الميه تاني، وضربته بالحديده اللي كانت في ايديها وهرب منها. وقدرت تطلع على البرج ده مرة تانية، وحاولت تخلي جسمها في نص البرج عشان القرش ما يقدرش يهاجمها. والوقت كان بيمر بسرعة والليل جه، شكلها كده في إعصار جاي من بعيد، والقرش حاول مرات كتيرة يهاجم الست وهي ماسكة في البرج جامد. وفي مرة ما عرفتش تمسك نفسها ووقعت في المية،
والقرش حاول يهاجم البرج تاني بأسنانه، لكن السلسلة بتاعت البرج فلتت فجأة ونزلت تحت في المية، والقرش بعد عن البرج بسرعة، والست نطت في المية، والقرش حاول ياكل رجلها بأسنانه وهو بيطاردها، والمسافة ما بينهم بتقرب كل شوية. وفي اللحظة اللي القرش كان خلاص هيفترس فيها الست شالت نفسها بسرعة من قدامه، والقرش لبس في السيخ الحديد ومات موتة بشعة. وبعد كده هل الست هتقدر تعيش؟ الهجوم اللي القرش عمله ده اتسبب في عكارة كبيرة قوي جوه المية، والست طلعت فوق سطح المية مع العكارة دي. وكان في وقتها على الشط راجل شاف الكاميرا والفيديو اللي عليها، وشاف كمان الست دي على الشط خلاص بتموت، والست دي كانت بشرتها مشققة وكلها جروح، والراجل حاول يعمل لها عملية إنقاذ، وفي النهاية قدر ينقذها والمية اللي في بطنها طلعت. هل الناس قبل ما تقرب على الهلاك وخلاص بتودع ممكن يظهر لهم حد ينقذهم؟ المهم انك ما تفقدش الامل وتلاقي اللي يقدر ينقذك، وحتى في اي وقت ما ينفعش اننا نفقد الامل. والست دي فعلا عندها قوة ارادة، وبعد فترة قدرت تعوم من تاني. اعمل كليك بالماوس تحت هتلاقي قصص كتير زي القصة دي.